فكرة السمنة، لأن معظم اللي جسمهم مليان غالبا بيشخر. تمام. فلازم يخس. يخس الاول وبعدين يجي لي، ده الافضل. طب في ناس مع فكرة الخسسان دي صعبة جدا. ما هو الخسسان ده هيعمل دايت، او الامور هتمشي معاه في الدايت بطريقه كويسه، دايت وجيم ويظبط الاكل بتاعه وياكل اكل صحي. اوكي، مش هينفع يبقى هيروح عند الناس اللي هي بتاعت جراحات السمنه ويعمل له عمليه تكميم تحويل مسار هيخس. يعني الدايت دلوقتي ما عادش معضله زي زمان. الدايت لوحده في ظل الجراحات الحديثه بتاعت السمنه. يعني الدايت لوحده يخليه ما يحتاجش الدكتور، ولا لازم الاثنين؟ لو هو مش اوفر ويت قوي. لا، بتكلم على الانف، على مشكله الشخير. لو خس ممكن يبطل يشخر لوحده، ولا زي ما حضرتك بتقول يخس وبعدين يجي؟ لا، يخس وبعدين يجي نقيم الحاله بقى بعد ما يخس. هل هيحتاج تدخل جراحي مننا؟ وفي حالات ما بتحتاجش تدخل جراحي. يعني مثلا ممكن واحد يبقى عنده حساسيه والحساسيه مكبره الغضاريف، واخده بال حضرتك، ولعلى ما بنديله علاج للحساسيه وبنديله علاج للغضاريف، والغضاريف حجمها بيصغر، بيبدا يتنفس طبيعي من الانف، بيقفل بقه، بيبطل من غير شخير. جراح، من غير يعني عمليه. اذا الموضوع مش كله جراحه، لا، في علاج طبي ودوائي. بنعرفها زي يا دكتور؟ يعني الاول بيبقى فيه اشعه مقطعيه مثلا؟ احنا بنفحص بالمنظار ونبدا نقيم الحاله وندي علاج ونشوف استجابه المريض بعد كده في الفولو اب. هل استجاب كويس للعلاج الطبي؟ هل بدا يتنفس كويس؟ هل العلاج ماشي معاه كويس ولا لا لم يستجيب؟ ففي الحاله دي بنضطر للتدخل. يعني معلش هرجع لحضرتك خطوه لورا. الاطفال، تمام، الاطفال بيتعمل لهم نفس الفحص غالبا؟ ممكن اروح يعني يعمل لوز فيبقى تمام؟ بمعنى مش فاهم قصدك. يعني انا قلت لحضرتك لازم يكون اللوز حجمها كبير، ولازم تكون سد منطقه البلعوم الفمي. لما هيعمل اللوز الشخير هيبطل؟ طبعا. ده اللي بقى بتكلم للطفل. مظبوط. لو متشخص صح الشخير هيروح، واخد بال حضرتك. طيب انا عملت عمليه اللوز واللحميه لابني او بنتي بس لسه في شويه شخير. أيوة. يبقى في انذر كوز، يبقى اللوز واللحميه ومعاهم سبب تاني. زي ايه السبب التاني؟ ممكن يبقى الطفل ده عنده حساسيه في الانف، فمخليه الغضاريف متضخمه قافله الانف، يبقى ده يحتاج ياخد حساسيه للانف، علاج حساسيه انف عشان الانف تتفتح، علشان يتنفس منها كويس، عشان يبطل يشخر. طيب بيجز على اسنانه، رحنا لدكتور الاسنان او رحنا لدكتور الامراض النفسيه وظبط القصه دي، فالشخير راح. تمام. عنده مشكله في الانف نفسها، في الخلايا اللي بتفرز اللي بتقوم بعمليه الافراز بتاع الانف، في الخلايا دي بتفرز سكريشنز بتبقى فيزيد، واخد بال حضرتك، افرازات سميكه. تمام. طب يا دكتور، بالنسبه عايز اقول لحضرتك الكبار، يعني هل النسبه في الرجاله فعلا بتبقى اكتر من الستات؟ وليه؟ ايه الفرق بين الراجل والست في القصه دي؟ ملهاش علاقه بالراجل او ست، هي ليها علاقه. ده عنده سمنه، ده ما عنده، هي عندها، هو ما عندوش. يعني الموضوع ملوش علاقه. بس الشائع كتير بينا ان الراجل هو اللي بيشخر اكتر، يعني تلاقي الستات اللي بتشتكي من الراجل اللي مرهق بقى طول اليوم في الشغل، راجع تعبان، بيبذل مجهود جامد، ممكن يكون عشان الراجل بينام الاول يا دكتور فالست بتتهمه. لا، ومن فضلك يا دكتور لو سمحت، الافورت اللي بيبذله بره وبيرجع ينام تعبان، راسه بتبقى مش